المتابعين ديالي كي درتو؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم هاد الوصفه هذه. صراحه جيتكم بالوصفه زوينه وغتنفعكم في هذا البرد هذا. بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه، الناس اللي عندهم الالتهابات هنايا في العنق وبالنسبه للصدر ديالهم شارجي بزاف من كثرة الكحة وعندهم الكحة عامرة ولا خاوية، تحتاجي هذه الوصفة هذه. الناس اللي عندهم النيوفهم دايزين بالماء. المهم هاد الوصفة هذه ديال الرواح. حنا جاي نقولوا الرواح ديال الرواح ديال الكحه، هي الكحبه. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. صراحه عندي وليداتي في الدار مرضين فيهم الكحه ونيوفهم دايزين بالماء. المهم وعندهم القرجوطه مساكن ما كيقدوش يصرتوا الدفان بحال يقول الميكروب تكون لهم هنا. صراحه ما تنستعملش لهم الادويه بزاف، حيت لحقاش انا ما عنديش مع بزاف ديال الادويه. جيت نصايب ليهم هاد الوصفه هذا وقلت علاش ما نشاركها معكم باش تستافدوا منها حتى نتوما. المهم بالنسبه للوصفه راه كيبان لكم المكونات. عندي هنايا الحامض، وعندي هنا سميتو الثومه الحمراء، وعندي هنا هذا القرقم خضر، هو الكركم كاين اللي كيعرفوا بالكركم. وعندي هنايا اسكنجبير حتى هو، جنجبيل خضر، وعندي هنايا القرفه حتى هي موجوده. بالنسبه لهاد المكونات كاملين غادي ناخذ الثومه، غادي نقشرها وغادي ناخذ جنجبيل حتى هو، ها هو جنجبيل عفوا جنجبيل حتى هو غادي ما غنقشرو ما والو. انا راه غسلته ومزيان من الغبره ومسحته حتى نشف. عاد دابا غادي ناخذو غادي نحكو في الحكاكه. لا هو لا هذا لا القرقم حتى هو خضر، من احسن يكون خضر. لا هو لا الجنجبيل يكونوا خضرين. حتى هو غسلته ومزيان من الغبره حيت كتكون فيه الغبره، ونشفتو مزيان عاد باش غادي نستعملو دابا. المهم الحامض حتى هو مغسول مزيان ونشفتو كيف ما درت مع المكونات الاخرين. القرفه القرفه هي غادي نستعملوها، ما غنطحنوها ما والو، غادي نستعملوها طريه. غادي ناخذ شي قرعه بحال هذه، قرعه ديال الدجاج، تكون ديال الدجاج حسن مغسوله ومعقمه، حيت غنستعملوه بحال السيرو. غادي نستعملو السيرو، هذا سيرو طبيعي ضد الكحه والرواح والتيابس. المهم انا دابا غادي نجيب الحكاكه باش نوريكم الطريقه كيفاش غنستعملها. المهم انا دابا جيت جبت الحكاكه نحك فيها جنجبيل، غنقطعو بحال من هاك. عاد غادي نحكو هو. بعد ما كملت اسكنجبير في الحكان انا كنحك دابا القرقوم. داير سبحان الله العظيم بحال خيزو كيبان بحال خيزو محكوك، لا في اللون ديالو ولا في كلشي. سبحان الله وساهل يتحك. ها هو دابا بعد ما حكيتهم ها هما. دابا غادي ناخذ الحامض غادي نقطعو دائريين بحال من هكا ونحط في القرعه. ونحطو في القرعه نخليه بحال من هكا. ناخذ القرقم ويسكنجبير نديرهم نخويهم هكا. وناخذ تاني الحامض نقطع تاني نحط فوق من هذاك اللي فوق من الاسكنجبير
والقرقوم نحطهم فوق منهم بحال من هكا، بحال الا كنغطيه به، وعاد غادي نخوي هكا. عاد غناخد ثاني حامض هكا كيف ما كان المواد. يلا حامض سواء كان بحال من هكا صغير سواء كان غليظ، المهم الحامض. عاد غادي ناخد العواد ديال القرفه، القرفه غير كنمسحوها مزيان من الغبره الا كانت فيها الغبره. ضروري نرسوه باش يدخل لينا في القرعه. بالنسبه للكميه ديال القرفه راه شفتوني راه درت شي 4 غير هرستهم. وبالنسبه للثومه غادي ناخذ الثومه غادي نقشرها حتى هي، نقشرها وعاد نديرها فوق من القرفه. هي الثومه بعد ما قشرتها حتى هي غادي ناخذها نخويها هنا في من هكا نورك، حيت القرعه كتكون عامره. دابا غادي ناخذ العسل يكون يا اما ديال الليمون يا اما يكون ديال الزعتر ولا ديال الكاليبتوس، غير ما يكونش ديال. السلام عليكم المشاهدين ديالي. لي صراحه الفيديو ما عرفت مناش المشكل، ما تكملش ليا الفيلم. انا عند راسي راه كان فيلمي في الفيديو، جيت ملي بغيت نكب العسل ما تحبس الفيديو، انا ما ردياش البال. وحتى جيت دابا نمونتي الفيديو عاد لقيت باللي راه الفيديو راه ما كملش في التصوير، وانا عند بالي كمل في التصوير. اليوم ماشي 3 ايام ولا ما عرفت 4 ايام باش فيلميت الفيديو. ها هي القرعه راه قولي دخلت فيها حيت كنشرب منها انا وولادي مع كاملين مرضين شويه هاد الايامات. هادشي اللي بقى فيها صراحه سمحوا لي واخا الفيديو ما كملش في التصوير. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وراه غنتمنى تستافدوا منه. وراه غير اللحظه اللي كنت كنخوي في العسل تحبس الفيديو. بالنسبه لهذا هو الطريقه ديالو شكل نهائي كي كيجي. المهم صراحه المذاق ديالو حار شويه مع داك الاسكنجبير وهذا، ولكن صراحه زوين كيعالج الحلاق من الكحه، الالتهابات اللي كيكونوا عندنا هنايا في عنقنا. زوين بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم، نتلاقى معكم في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.